راكم عارفين شكون حنا؟ شكون حنا؟ اللي ساكنين في château تاع الجزائر. شكون حنا؟ اللي ساكنين في جنوب الجزائر. شكون اللي البترول تحتهم وما يبيعوا في لاتاي؟ شكون اللي بلادهم عامرة مصانع ونص ولادهم بطال؟ شكون اللي المنتخب تاعو سميتو محاربو الصحراء و jamais شاف الصحراء؟ شكون اللي ولادهم كاع حلموا باش يكونوا جواره وسطاد مليح ما عندهمش؟ شكون اللي كيخسر المنتخب تاعهم ولا يسبورتو البلاد اللي كونترو؟ ايه مازال ما كملناش. شكون اللي السخانه توصل عندهم 60 في الصيف وفي رمضان والزيت يقطع عليهم l'électricité؟ شكون اللي يبنوا روحهم المانيجات ويبنوا لينا الحباس؟ شكون اللي يمشوا la colonie فيه هياس ويقطعوا 2000 كيلو؟ شكون اللي بلادهم تزيان غيابات الانتخابات؟ شكون اللي ال député تاعهم جاري نص بلادهم؟ شكون اللي عندهم مقبرة الفنانين؟ شكون اللي عندهم المرافق العامة في كل بلاصة؟ شكون اللي سكت علينا؟ حنا رانا عارفين شكون حنا، هما راهم عارفين شكون حنا. هاد الهضرة رانا كرهنا منها، رانا عارفين. رانا كرهنا، عينا من هاد الكلام، عينا.